الشعر أيقظ جنتي وعذابي، وغدت نفوسا تشتهيه مصابي. والشعر كالخبز الطري وطعمه، من بعد جوع يشتهيه سغابي. ومن الهوى والحب منه شرارة، قد تفلق القلب الرقيق غصابي. وهناك في الشعر الحزين كلامه، في وصف حزين يقتفي بعذابي. وهناك وصف للطبيعة حسنها، كالخلد وصف ساحر خلابي. وهناك فلسفة للحياة قصيدة، شعت كشمس للضحى تنسابي. فابدأ بشعرك فالقى في جنة للروح شعرا ساقيا ووطابي، للروح شعرا ساقيا ووطابي.